بسم الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. اللهم اجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. أسأل الله العظيم أن يهب لنا ولكم من فضله ومن رحمته فإنه لا يملكها إلا هو. حديثي معكم في هذه الدقائق عن سورة النصر، سورة قصيرة وعظيمة، فيها كنوز، فيها فضائل، فيها أسرار، وفيها علوم عظيمة وكثيرة رغم أنها قصيرة. فيها بشارة وفيها إشارتين، فيها بشارة وإشارتين. أما البشارة لأن السورة هذه نزلت قبل فتح مكة، إذا جاء نصر الله. أن عائشة رضي الله عنها قالت يا رسول الله ليش رأيتك يا رسول الله تكثر من التسبيح والاستغفار؟ قال إن الله أمرني إذا رأيت علامة في أمتي أن أكثر من التسبيح والاستغفار، وقد رأيتها. طبعا البشارة هي فتح مكة، إذا جاء نصر الله والفتح، فتح مكة بخصوصها، وهو فتح ونصر. ممكن تنتصر وما تفتح المدينة، تنتصر عليهم، لكن هذه انتصر على الكفار وهزمهم، وفي نفس الوقت فتح هذه المدينة واستولى عليها عليه الصلاة والسلام. وكان هذا الفتح العظيم ترتب عليه فضائل كثيرة لهذه الأمة، لأن الإشارة الثانية في السورة بعد البشارة، الإشارة الأولى دخول الناس في دين الله أفواجا، هذه النهاية. طيب إيش البداية اللي حصل؟ هذه السورة أيها الكرام تبين أن النبي صلى الله عليه وسلم فتح مكة، لكن فتحها بعد 20 عام من البعثة، بعد 20 عام، يعني الفتح ما جاء في يوم وليل. وكان في بداية الأمر يسلم 1 2 3 على أعداد يسيرة جدا، فلما فتحها دخل الناس في دين الله أفواجا كما سيأتي. بداية النبي صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى نظر إلى أهل الأرض، عربهم وعاجمهم، مقتهم، فاقتضت حكمته سبحانه وتعالى إنه يرسل هذا الرجل المبارك لينقذ البشرية جمعاء ويخرجهم من الظلمات إلى النور. كانوا على ضلال في عقائدهم، في عباداتهم، في أخلاقهم، في معاملاتهم، لا يعرفون حق الله، لا يعرفون الحقوق التي فيما بينهم وبين الناس. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم وعلمنا الحقوق التي لله والحقوق التي للعباد. ولما نزل عليه يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك، وبلغ الرسالة عليه الصلاة والسلام، ووصل الأمر إلى أن الكفار رموه عن قوس واحدة وقاتلوه حتى تحزبوا عليه الأحزاب وهزمهم الله سبحانه وتعالى. واضطر في نهاية الأمر أن يهاجر من مكة إلى المدينة. وسبحان الله في العام السادس جاء معتمرا، وكانوا الصحابة اللي معه عليه الصلاة والسلام ما يحملون إلا السيوف معهم. وفي الحديبية اللي هي الآن الشميسي، منطقة الشميسي والأماكن هذه هي الحديبية، هنالك صد الكفار نبينا محمد عليه الصلاة والسلام ووقع الصلح. الصلح كان الشرط الثالث فيه أهم الشروط واللي ترتب عليه الفتح. الشرط الثالث يقول من أراد أن يدخل في عهد محمد فليدخل، ومن أراد أن يدخل في عهد قريش فليدخل. فدخلت خزاعة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، ودخلت بني بكر في عهد قريش.
طبعا القبيلتين هاتين بينهم عداوات وثارات كبيرة جدا، وسبحان الله العام السادس وفي العام الثامن حصل النقض. كيف حصل النقض؟ قامت قريش بدعم بني بكر وبيتوا خزاعة وقتلوا منهم من قتلوا، خذوا ثاراتهم كما يقولون، وجاءت خزاعة ودخلوا على النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة وقالوا يا رسول الله إن قريش نقضت العهد. فماذا قال عليه الصلاة والسلام؟ قال لا نصرت إن لم أنصركم كما أنصر نفسي. فرح، هذه فرصة للاستيلاء على هذه المدينة المباركة، جاء منهم النقض. وسبحان الله في الفترة هذه السنتين هذه دخل أعداد كبيرة، حتى دخل خالد بن الوليد وعثمان بن طلحة ودخل عمرو بن العاص، وخالد كان من الكتائب اللي يقود أحد الكتائب الفتح، كان من القادة رضي الله عنه. وسبحان الله جاء أبو سفيان دخل المدينة يريد يجدد العهد ويشوف كيف وجهة النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الأمر. فأول ما دخل المدينة نزل على بنته أم حبيبة فطوت عنه الفراش، قال يا بنية تظنين بهذا الفراش، تظنين بي عن هذا الفراش ولا تظنين به عني؟ فسبحان الله يعني ليش طويت الفراش؟ هي سبحان الله قالت له إن هذا فراش الرسول وأنت كافر نجس، ما فيها هوادة، هذا أبوي. سبحان الله يا الكرام، هذا الجيل العظيم لا يرقبون في كافر إلا ولا ذمة، كافر ما له قيمة. فسبحان الله أيها الكرام طوت الفراش عن أبيها، قال لقد أصابك بعدي شرا. ما هو شر، لكن هذه سبحان الله يا أخوان ليش نقرأ كل يوم قل يا أيها الكافرون؟ ليش نقرأها؟ نقرأها في الصباح ونقرأها في المساء ونقرأها في الوتر ونقرأها في صلاة عند النوم، السورة ذي المباركة. ليش؟ قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. الشاهد من هذا أيها الكرام، انتقل أبو سفيان وذهب إلى الرسول كلمه ما رد عليه ولا كلمة، انتقل إلى أبو بكر كلمه ما رد عليه، وصل إلى عمر بن الخطاب. تعرفون عمر ما عنده أنصاف حلول ولا عنده، قال والله لو ما أجد إلا النمل هذا أقاتلكم بل قاتلتكم، والله لو لم أجد إلا النمل لا أقاتلكم. يأس منهم، رجع النبي صلى الله عليه وسلم أمر بالاستعداد ولم يبين لأحد أين وجهته، فين يريد ما يدرون، في سرية تامة جمع الجيش 10,000 مقاتل، أين الوجهة لا يدرون. لكن قام حاطب بن أبي بلتعة رضي الله عنه، وكان رجلا كما هو يقول كنت رجلا لصيقا في قريش، ليس من قريش، هو حليف لهم، فكتب بمسير الرسول، والرسول قد دعا الله اللهم خذ عنا الأعين والأسماع والأبصار، خذ عنا الأسماع والأبصار. فحاطب كتب الكتاب وأعطاها الضعينة المرأة، وسبحان الله نزل القرآن ونزل جبريل يخبر الرسول بما فعل حاطب، فأرسل الزبير وعلي بن أبي طالب وذهبوا إلى المرأة هذه، قال أدرك الضعينة في مكان كذا معها كتاب حاطب لقريش أتوني به. جو الزبير وعلي بن أبي طالب وقفوا عند المرأة وقالوا أعطينا الكتاب. قالت ما عندي، ما تعطي، ما عندي إلا عندك. طال الكلام، قالوا شوفي والله إذا لم تخرجي الكتاب هذا لنكشفنك، يعني ما فيها، بنفتش. فهي لما شافت الجد خرجت الكتاب لأنه من جلد، مكتوب على جلد، خرجته من الضفيرة، هي قد حطتها في ضفيرتها وتفتش ما تحصله. الشاهد من هذا أخذ الكتاب، جيء بحاطب قال يا رسول الله لا تسرع علي، أنا والله إني أحب الله ورسوله
ولكني رجل من قريش لصيق في قريش، وخفت على مالي وأهلي، فكتبت هذا الكتاب يدا عندهم لعلهم يعني يراعون أهلي، معنى كلامه. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال عمر بن الخطاب: دعني يا رسول الله أضرب عنقه. قال: إن حضر بدر. هذه يا أخوان يعطينا فضيلة أهل بدر، إنه حضر بدر، والله سبحانه وتعالى قد غفر لأهل بدر جميع ما تقدم من ذنوبهم وما تأخر. أهل بدر 313. وهذه المزية والفضيلة لحاطب حمته انقطع راسه لأنها خيانة. لعلمكم نزلت فيه سورة الممتحنة كلها، سورة الممتحنة والآيات اللي فيها: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وأنا إلى أن قال: وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم. شاهد أيها الكرام، بعد ذلك واصل الرسول المسير، لقي عمه العباس في الطريق مهاجر، قال: أنت آخر المهاجرين. هو حامل معه أهله وخرج من مكة، لأن الفترة الوحيدة اللي استطاع أن يخرج منها العباس رضي الله عنه. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم يواصل أهله المسير للمدينة، وقال: أنت ارجع معنا في الفتح علشان يدرك فضيلة هذا الفتح العظيم وما فيه من الخير. طبعا هم في الطريق أدرك العباس أبو سفيان وعرض عليه الإسلام، وقال: يا أبو سفيان، لأنه صديق له. طبعا القيادة في قريش قيادة الحرب، قيادة الحرب هي في بني أمية، سفيان بن حرب بن أمية، حرب بن أمية، قيادة الحرب كلها في قريش في بني أمية. والسدنة الباب والذا هم في بني شيبة بني عبد الدار، والسقاية في بني هاشم، لأن فخوذ قريش كل الفخذ لها مهمة. ولما كانت القافلة لما خرجت الشام خرج أبو سفيان لأنهم المسؤولين عن الحرب. الشاهد من هذا قائد. والرسول صلى الله عليه وسلم قال لعمه: احبسه في مضيق وهم جايين في الطريق، قال: احبسه في مضيق كذا علشان يشوف كتائب الفتح جاية، علشان القائد يرهبه. وقف في المضيق مع العباس وقال: من هؤلاء؟ قال: بني فلان، معهم راياتهم. من هذا؟ من هذا؟ إلى أن وصل إلى الكتيبة الخضراء اللي ما ترى من رؤوس من الحديد من يعني لما مروا كانت كتيبة خضراء مهيبة جدا. قال: من هؤلاء؟ قال: هذا رسول الله والمهاجرين والأنصار. قال: هؤلاء الموت، هؤلاء الموت. هذا الكتيبة العظيمة. طبعا دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة ولم تحصل هناك مقاومة. رجع أبو سفيان وخذل في الناس وقال: من دخل دار أبو سفيان آمن، دخل الحرم آمن، دخل بيته آمن. فجاءت زوجة أبو سفيان اللي هي هند بنت عتبة رضي الله عنها، وقبل إسلامها مسكته بطرف شنبه وقالت: لا يغرنكم هذا السمين الأحمس. أفزعتك؟ قال: لا تغرنكم هذه المرأة، والله إن محمد قد جاءكم بجيوش لا قبل لكم بها. ففت في عضدهم. دخل الرسول مع الجهات الأربع في مكة وفتح المدينة، البلد الأمين، البلد الحرام، قبلة المسلمين، أهم مدينة. وترتب على فتح هذه المدينة دخول الناس في دين الله أفواجا. دخلوا في دين الله أفواجا، ما كان يسلم واحد واثنين وثلاثة وكذا، أصبحت القبيلة تسلم بأسرها بعد الفتح. لماذا؟ لأن العرب قالت: دعوه حتى ننظر ينتصر على قومه، إن انتصر على قومه فهو نبي. فلما انتصر صلى الله عليه وسلم فتح مكة، اللي فر واللي قتل واللي بقي فهو ضعيف. ثم نزلت الآية: إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد. أخرج الكفار من الحرم وما عاد يقبل من دخل الحرم إلا مسلم. وأصبحت المدينة العظيمة مدينة الإسلام وأم القرى
وقبلة المسلمين طهرها الله، وكان في فتحها فتحا عظيم. ولهذا قال الله: إذا جاء نصر الله والفتح، النصر على الكفار هزيمتهم، وفتح هذه المدينة، ورأيت الناس، أبصرت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. جاءت وفود العرب كلهم في عام التاسع، جاءت كلهم وفد تلو الوفد، كلهم يعلنون إسلامهم، وأذعنت جزيرة العرب كلها بالإسلام. ورأيت الناس يدخلون. طبعا شوفوا، إذا جاء هذا أداة شرط، لا بد يجي جواب الشرط. جواب الشرط: فسبح بحمد ربك واستغفر. التسبيح هنا بمعنى التعجب. تسبيح فسبح هنا، التسبيح يجي بمعنى التعجب، يجي بمعنى التنزيه، يجي بمعنى التعظيم. هنا التعجب من قدرة الله سبحانه وتعالى وعظمته وتدبيره، كيف خرج الرسول مضطهد وضعيف، خرج هو أبو بكر معه دليله ومطارد ومضطهدين أصحابه، وفي فترة يسيرة أصبح دخل مرة ثانية بعد 8 سنوات ويفتح هذه المدينة بهذا العدد ويدخلون. فالتسبيح هنا بمعنى التعجب والحمد، تشكر الله على فضله حيث فتح هذه المدينة ودخل الناس في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفر. الاستغفار شرع لنا عند الصلاة بعد ما تسلم، وعند قيام الليل، تقوم الليل كما سمعتم الإمام: والمستغفرين بالأسحار. أهمية الاستغفار، يعني تخيل أنت تقوم وبعد ذلك تستغفر، لأن ميزة الاستغفار جبر للنقص العمل ولنقص التقوى، وفي نفس الوقت بالنسبة للنبي صلى الله عليه وسلم لترك خلاف الأولى، لأن يجيه أمرين أحيانا يختار خلاف الأولى من باب التيسير على الأمة، يستغفر كثير ويسبح كثير. والأمة الإنسان إذا استغفر بعد العمل هذا تمهيدا، تطلب من الله يغفر لك ويقبل منك، يغفر ويقبل، يقبل منك العمل، لأن الإنسان مهما كان لابد يحصل عنده خلل، لن يؤدي حق الله. والله يا جماعة شوفوا كيف صلاتنا، والله فيها نقص كبير لا يعلمه إلا الله. الله يرحم ضعفنا، إي والله الله يرحم ضعفنا، والله فيها نقص لا يعلمه إلا الله. رؤوسنا مليئة بالمشاغل الدنيا، مليئة بالشبهات والشهوات والمشاغل. من يوم تكبر فين آكل، فين أتعشى، فين أذهب، فين أغدو، فين أروح، من يوم تكبر وأنت في صلاتك مشغول بدنياك. والله يا جماعة لو يحس الواحد أنه بيموت بعد 5 دقائق لتتغير صلاته تماما. هنا شرع لنا الاستغفار والتسبيح في نهاية الأعمار، في نهاية المجالس، في نهاية العمل الصالح، في مجالس اللغو، في الأعمال الصالحة، لأهمية الاستغفار والتسبيح ودعاء سيد هذا كفارة المجلس، إن كان خير طابع وإن كان لغو يكفر الله به الخطايا. هذا سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. تسبيح، قرن التسبيح بالاستغفار بالحمد. وعاد في كفارة المجلس دخل فيه التوحيد، وهي نور على نور. على كل حال هذه السورة المباركة هي تعالج هذا الفتح المبارك لهذه المدينة التاريخية العظيمة، مدينة الإسلام، وهي قبلة المسلمين، وهي البلد الحرام وبالبلد الأمين، وهذه البلدة العظيمة الله سبحانه وتعالى بعث منها نبينا محمد، فيه مهبط الوحي، وأول مكان بعث منه النبي عليه الصلاة والسلام، أحب البقاع إلى الله وأعظم البلاد عند الله سبحانه وتعالى، فكان في فتحها خيرا عظيم، ودخل في الناس في دين الله أفواجا. دانت هذه الجزيرة حتى بلغ هذا الدين ما بلغ الليل والنهار، في أقصى الأرض مشارقها ومغاربها وصل هذا الدين، والنبي صلى الله عليه وسلم ما خرج من الجزيرة، ولكن الحملة اللي هم صحابته
وكان معه تقريبا العدد اللي حمل الرسالة 1500، اللي هم أصحاب بيعة الرضوان. هذا هم حملة الرسالة وهم القادة، اللي الواحد منهم ب1000 رجل، الزبير والعباس وعبد الله بن عباس والصحابة الأجلاء. ومن رحمة الله أن الناس ما دخلوا في دين الله في أول الإسلام، لأنهم لو أن العدد الهائل هذا أسلموا كان ما حمل الرسالة، لكن لم يسلمون إلا بعد ما تأسس الجيل هذا، تأسس الجيل اللي بيحمل هذا الدين. تقريبا 1500 رجل هم اللي حملوا الرسالة، وكان ما شوشوا على النبي صلى الله عليه وسلم، وأخذوا العلم قليل قليل، حتى إذا تأسس هذا الجيل اللي بيحمل هذا الدين مات النبي صلى الله عليه وسلم وحملوا بعده، رضي الله عنهم. وصلى الله على نبينا محمد، وجزاه الله عنا خير الجزاء. نشهد أنه أدى الرسالة وبلغ الرسالة وأدى الأمانة، نصح الأمة، فجزاه الله عنا وعن المسلمين في كل مكان وفي كل زمان خير الجزاء. والحمد لله الذي يسر لنا هذا المجلس، وجلوسنا في مجلس الخير فيه خير وبركة. أسأل الله العظيم أن يجعلنا وإياكم من المرحومين ومن المقبولين ومن المخلصين، من الحامدين ومن الشاكرين الذاكرين الصوامين القوامين المجتهدين في طاعة رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يا الله.